السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا درس جديد في الكونطابيليتي دو سوسيتي، شابيتر جديده اللي هي لا كونستيتيسيون دو لا سوسيتي انون. فهاد الشابيتر كاينين بزاف ديال لي سو تيتر. دونك بعدا اول حاجه نبداو من الشابيتر كنفهموا ان لا كونستيتيسيون معناتها ان كنطلعوا شي شركه، كنصيبوا شي شركه. دونك لا كونستيتيسيون لي زاسوسي ما بيناتهم كيتفقوا كل واحد اشنو كيجيب. كاين اللي كيجيب فلوس، كاين اللي كيجيب الماتيريال بحال مثلا ماشين، موبيلي دو بيرو، ماتيريال دو بيرو. دونك يعني اننا كنتفقوا ما بيناتنا باش اننا نديروا الكابيتال، نأسسوا واحد الكابيتال. دونك لي زابور، هذاك الكابيتال، هذاك المونطون ديال الكابيتال كيتسمى لي زابور. دونك حنا كسوسيتي يعني كاسوسيي بيناتنا كنتفقوا على هذاك لابور. كاين اللي كيجيبوا فلوس كيتسمى ابور اون نيميرير، فوالا. كاين اللي كيجيب ماتيريال كيتسمى ابور اون ناتور. و سي لوجيك لابور اون نيميرير بليس لي زابور اون ناتور، الا جمعناهم غيعطيونا مونطون دو كابيتال. سي لوجيك، هادو كيمكنوني انني نحصل على واحد الكابيتال. دونك لي زابور اون نيميرير هما l'argent. Les apports en nature هما les biens corporels ou incorporels. Il s'agit des biens. Est-ce que c'est bien? Donc اول حاجه خصنا نعرفوا ان لي زابور اون ناتور و لي زابور اون نيميرير كنسميوهم ابور بور اي سامبل. دونك لابور بور اي سامبل كيساوي لو كابيتال. سي كلير. من بعد غادي نشوفوا لي زابور اللي هما ميكست، سيتادير دي زابور كي سون غروفي دون ديت. يعني مثلا انا جبت واحد الماتيريال مثلا دو ترونسبور بواحد السلفه، بواحد لا ديت، بواحد لومبران. دونك فوالا ابور ميكست. كنقصوا لي ديت كيعطيونا ابور بور اي سامبل. ابور ميكست هما لي زابور اللي فيهم لي ديت. apport grevé d'une dette. Donc les apports mixtes il نقصت منهم لي ديت موان لي ديت. اش غتعطينا؟ تعطينا داكشي اللي عندنا بلا ديت. apport pur et simple يعني لي زابور اللي عندنا وبلا ديت. دونك لونتربريز ملي كدير لا كونستيتيسيون ديال لي زابور ديالها، دونك هذاك لابور بدا اول حاجه كنتفقوا عليهم، ثاني حاجه كنغياليزيو لي زابور، وثالث حاجه كان ريغلومون دي فري دو كونستيتيسيون، لي فري اللي متعلقين بلا كونستيتيسيون. دونك كاينين ثلاثه ديال لي زيتاب في الكونطابيليزاسيون. ملي كنبغي ندير اون كونطابيليزاسيون كندير لا بريزونس دي زابور. يعني اول حاجه خصني نحضر هذوك لي زابور، كل واحد يحضرهم، كل واحد يتفق عليهم، نديرو واحد الاتفاق على لي زابور. عاد نديرو لا رياليزاسيون او لا ليبيراسيون. او لا ليبيراسيون. هذه هي ليتاب 2، étape 2, étape 1, étape 3. Donc